पढ़ाऊँ। और ये हमारे बुजुर्ग अमीर मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम सेनेटर हाफिज़हुल्लाह व रआ, अल्लाह उनकी ज़िंदगी में ईमान खैर आफियत के साथ बरकत रखे। उनके लगाए हुए ये एक ही पौधा नहीं है, हज़ारों नहीं सैकड़ों लाखों मसाजिद जो पाकिस्तान में उन्होंने तामीर की हैं, उनमें से एक ये बेहतरीन खूबसूरत शाहकार है। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत दे और उनसे अल्लाह ताला राज़ी हो जाए और अल्लाह ताला उनसे दीन की, जमात की, मसलक की खिदमत का जो काम ले रहा है हमेशा लेता रहे और जमात पर उनका साया कायम और दायम रखे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا بسم الله الرحمن الرحيم ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم
بهم لم يخروا عليها صما وعميانا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف هدى للمتقين بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله سنقرئك فلا تنسى
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب
ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله فصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. فرد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم
والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك ملك الناس إله الناس
الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. اللهم أنت خالقنا أنت ربنا ولا إله غيرك. اللهم يا حي يا قيوم أنت ربنا ولا إله غيرك. اللهم أنت رازقنا أنت ربنا ولا إله غيرك. يا سميع الدعاء يا فالق الحب والنوى وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وإليك نسعى ونحمد نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من الشرورين ونعوذ بك من الحاسدين. اللهم اخلص قلوبنا واستر عيوبنا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونور قلوبنا بالقرآن واجعل القرآن شفيعا لنا في يوم القيامة.
اللهم ارزقنا بتلاوة القرآن. اللهم اجعلنا من خادمين القرآن وذرياتنا برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعاءنا ونداءنا وبكاءنا برحمتك يا سميع الدعاء، ولا تردنا خاسرين، واجعلنا من الفائزين، واجعلنا من الشاكرين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الحمدللہ اللہ دا ساکو تواکو ساریں کو شکر ادا کرنا چاہیے کہ ساکو اللہ نے قرآن مجید دی اے محفل نصیب کیتی ہے اور اللہ قبول بھی کرے۔ میں اپنے قائدین دا، علماء کرام دا اور خطبہ اعظام دا، مرکزی جمعیت اہل حدیث دا، اہل حدیث یوتھ فورس دا اور خاص کر اپنے گارڈن ٹاؤن فیز 4 دے دوستیں دا، اپنے مقتدیاں دا، نمازیاں دا اور جتنا بھی تسا میرے بھائی دوست آئے ہو سب دا شکریہ ادا کرنا۔ حضرت قاری صاحب کو بھی اللہ جزائے خیر دے، یہ تھوڑی جی ضیافت بنائی سے یہ پہلے یہ برکت واسطے گھن گھن ہو بل انشاءاللہ جائیں بقایا نماز پڑھنی ہو سی پڑھ گن سی۔ علماء کرام تو میری گزارش ہے کہ انہاں واسطے مختصر ضیافت چائے وغیرہ وہ حافظ عبدالقیوم چنگوانی سے بنائی پہن، انہاں کے گزارش ہے بہت دیوانا کہ وہ بھائی عبدالقیوم صاحب دے گھر تشریف گھن جلن، قاری عدنان صاحب کے گزارش ہے وہ مہمانے کو گھن جلن، قاری عبدالواسع صاحب دی قیادت ہے، شیخ نذیر مدنی صاحب، بھائی انس عبدالکریم صاحب، شیخ خالد اظہر صاحب اور میں عبدالرحمن سیاب صاحب، قاری اسماعیل محمدی صاحب اور میں حاجی عبدالمتین صاحب، قاری زہد صاحب، قاری حنیف یوسف صاحب، مولانا فدا الرحمان صاحب، مولانا عبدالباسط صاحب، عبدالجبار صاحب، حاجی ابو بکر صاحب ذرا تشریف گنج لوگ، قاری عبداللہ ابراہیم سے باقی دوست جی میں بیٹھے ہوئے تشریف رکھو، کھانا تھوڑے سامنے پہنچدا پہ میں ڈوڈو ترے ساتھی تھی بہو کھانا کھا گئے نو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت پاوے جزائے خیر۔ ایویں ہی میں شکریہ ادا کرنا ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث ضلع مظفر گڑھ مولانا تنویر الحق صاحب
वो भी तशरीफ फरमाए, उन्होंने भी शुक्रिया, उन्होंने तो गुजारिश है वो भी उलमा दे इकट्ठे तशरीफ गिन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। बहुत शुक्रिया सारे दोस्तों का।